رايحين le côté inverse تاع ال tunnel، le deuxième tunnel. Directe. شوفوا circulation. Voilà. يعاودوا. علاش؟ Parce que y a bouchon. كي تفتحها un tronçon وتخلي الباقي مغلوق، يعني ما درت والو. باش طلع شوية كان باش تروح la circulation لازم تحل ال tronçon كاع قبل. يسمى tu reportes le problème plus loin. هذا ما كان. بصح كيكون شوية bloqué مش كيما تكون 4 كيلومتر. إيه. بصح au final كي تحسب ال trajet كاع تاع مديه، le gars اللي يروح لمديه ما ربح والو. يربح هنا الوقت ومن بعد يبرديه لهيها. بصح معليش، بصح مع الاولى كانت كاع يديك blocage. كي ما يكونش blocage كاع c'est vrai. Mais c'est beau، c'est beau، حاجة classe classe classe، ما فيهاش هضره. لا l'ancienne route. الثانية هذه انا الجهة هذه وليت نعرفها. بصح لا ما قبلناش من الفرق. ايه l'ancienne. اللي يحب يشوف شواده ولا يروح من هنا. هنا تقول لك la Suisse، سويسرا، هاي سويسرا. هنا راك في la Suisse، surtout نقول لك كيفاش تشوف la Suisse تاع الصح. هنا والله العظيم هاي صب الثلج، الثلج والشتاوي تكون الحالة خضراء، يكون هذاك ال vert، يكون هذاك ال vert vivant هذاك تاع مشمخ بس. والله تقول لك في l'Europe خو، بس قاعد تغير من la Suisse ولا تغير من تبقى قضية 400 متر. قضية دوكا بقات قضية الشعب لازم يولي كيما تاع la Suisse. الشعب يتقشر شوية. بلادنا خلاص العقل. استقهويت ولا مازال؟ استقهويت. كنت عندي قهوة عند الحومه، جا لي هذاك قال روح تشرب القهوة، روح تشرب القهوة، شافني واقف تما. انا غتقهويت مع الدار في القهوة تاع سوريكا تاع هذاك بالبراني. انا ماشي بداري، انا نحوس على القهوة. هذه هي l'autoroute nord-sud. مليح هي كي يكون عندك plus t'as des choix، plus انت تخير les marchés اللي يساعدوك اللي ما يساعدوكش. خطا رحنا للجلفة، على بالك علاش رحنا للجلفة؟ رحت انا كي كنت مع système ERP 207 كنا نحوسو على tu vois كاين واحد 300 كيلومتر 200 مازال بعد on va contourner الاخرى تقول السويد. كاين autoroute واحدة اخرى راهي en projet على تابلاط تدخل من الاربعة. هذيك شوف شعيب يعطيك، شوف يعطيك ال tracé تاع l'autoroute. هذاك شعيب دار واحد الخدمة professionnelle، بدل ال tracé تاع l'autoroute هذه تاع قبل ما يخدموها تاع بوين ولا من هنا، خرج واحد l'endroit جهة مفتاح، فهمت؟ بعد ذاك l'endroit راح contacta كاع ولاد حومه هذو مش يضرب شنو كاع ديال l'autoroute تاع 400 متر. دوكا راهي تما في مفتاح، راهي جبنا كاع ولاد حومه، راح 17 واحد. واش خممت؟ فكرة مليحة. قال لهم ال rond-point وين يخرج l'autoroute هذيك كدا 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 طريق مفتاح. انا واحد النهار كان عندي j'ai eu les mêmes idées مع على كي دار نهار فتحوا la station تاع الحراش تاع بومعطي. شتو راهي دركا تاع الكيران. من قبل تما كانت زوبيا، قلت لهم اللي عنده اللي يحب يشري التراب تما. بصح هذيك كانت زوبيا، بصح هذيك تاع l'état تاع الدولة. لا la station، بصح les riverains تما، les riverains كانوا les ساكن تما c'était isolé، حتى واحد ما يحوس عليها هذيك الجهة. من نهار داروا la station ولات اللي دير القهوة، اللي داروا الحوانت، اللي داروا تسمع جاتها من اخي. انا ما نعرفهاش، انا ما جيتش لهنا. انا نعرفها par الانترنت. وتشوف باللي بلاد حابسه كيما la ville هذه تاع بوكزول هذه، normalement راهي طلعت لحد الان مازالها bloquée. تعرف باللي كاين ال sabotage، الناس راهي تسابوتاج. Parfois دراهم ما كاش. علاش كي تروح تشوف انت les logements هادو تاع ال social les الطريق هادي واعرة باش تعرف بالك. 35. تلقى ثلاثة عندهم طوموبيل، هنا bâtiment تلقى فيها 24 سكون تلقى 48 طوموبيل. عندهم presque لا la moyenne، حنا عندنا la moyenne deux véhicules par maison. هو حنا هما عندهم bâtiment تلقى فيها ثلاثة عندهم طوموبيلات. pouvoir d'achat تاعنا خير. jamais رحت المروك انا. لا ما jamais رحت. انا حاب نروح. Les gens اللي راحوا، انا خويا ويظل فيها. قال لي خير منا حاجة، قال لي la qualité تاع الخدمة خير منا. حنا عندنا la quantité، هما عندهم la qualité. الخدمة ما عندنا حنا ni quantité ni qualité. لا quantité. واش نخدموا quantité؟ حنا par exemple او يهضر على البنيان يعني الطرق، les chemins de fer، الباطيمات، البنيان، l'urbanisation. لا عندنا اكثر من المروك. عندنا اكثر، حنا on est plus urbanisés عليهم. ماشي عندنا اكثر، les 10 dernières années خدمنا بزاف. المهم حنا دوكا ال résultat رانا mieux que même تحكم Alger. Alger ما عندهاش مثيل في المروك، ما عندهمش كيما Alger، هما ما عندهمش bâtiment ال ville ال charme تاع Alger، l'architecture هذيك وكاع ما عندهمش. Par exemple Constantine ما عندهمش، Constantine ال ville ماشي غير بمروك، ما عندهاش مثيل تاعها في le monde كاع كونستانتين. وعن même وهران شابه، même du point de vue de la taille، le nombre de villes، حنا عندنا beaucoup plus de villes que المروك. ولايات les villes مدن. بصح ما عندهم. هما تمشي des kilomètres، des centaines وانت تشوف غير تشر، غير مازالت à l'état. مازال تروح par véhicule مروك. دروك ما تقدرش تروح. تنجم تروح تما تكري طوموبيل. ما تقدرش تكري تقدر تروح تكري. غالية شوية. بصح لازم تروح تشري billet يدير واحد 7 ملايين. Aller-retour. Billet de retour. لا billet d'avion. 7 ملايين. غالية على فرنسا. بلا visa. Parce que les vols. بلا فيزا تخلص. ما كاش فيزا. وكيفاش تروح؟ لا تروح طيارة. وتما تشري طوموبيل. Air Maroc. Air Maroc. تونس بالفيزا تونس. لا بلا فيزا، بلا فيزا ما تونس. بصح كي تدخل تما يدير لك cachet تاع فيزا. يدير لك cachet sur place. كيفاش تخرج؟ 3 mois 2 mois يدير لك. يدير لك cachet لك cachet. لا cachet لك شحال؟ ايه cachet. صافي هذيك هي الفيزا. ايه هذيك هي c'est visa sur. كيما كنا واحد الوقت في فرنسا. Visa sur place. Mais المروك par exemple les quartiers اللي مخدومين bien. Parce que c'est وين يدور touriste، وين يدور عمك احمد، وين يشوف احمد هذا واش كاين، وين يدور touriste تبقى مليحة. ال qualité خدمة، تروطوار شباب، les espaces verts، les hôtels عجب. لا برا ما عندهم الشر. تشوف حاجة بس تخرج منه من يحكي لي واحد قال لي خرج منه من قال لي الشعب يطلب. قال تشرب قرعه كازوز يقول لك اعطيني فرغه روح مليحة. والله نقول لك تخرج منه من ما عندهمش الغاز، ما عندهمش يسخنوا بالحطب. في المروك مازالهم بالحطب، يلايموا الحطب يسخنوا مازالهم. حنا par exemple تحكم الجزائر un truc de rien du tout. اسمع كي زعما تروح انا ومدام ودراري، دراري يخلصوا في l'avion. يخلصوا bien sûr يخلصوا. ها الدراري مانيش عارف والله ما على بالي. 4 سنين 8 سنين. شحال شابه l'autoroute؟ ها شحال شابه l'autoroute؟ على بالك لو كان هذه لو كان تشوفها من برا من l'extérieur من هنا تشوفوا les ponts هذويا اللي رانا نلعبوا عليهم حاجة واحدة اخرى. Le plus gros a été fait. بالنسبة لي انا منا. بالنسبة لي انا لا ماشي من لا ماشي من لا. بالنسبة لي انا في طريق وهران وهكذا le plus gros il a été fait دركايا. دوك كي تعقب من الجيب وكزل لهيه c'est plat، c'est le plat، ما كاش هاد les ponts هادويا. هما المشكل الكبير في الشفه، الشفه خلاص. Plaisir والله غير plaisir ترولي هكذا plaisir. احسن plaisir. عباك بلي هاد l'autoroute les avantages تاعها، les retombées ديالها sur l'économie c'est énorme، c'est énorme. عباك هاد des espaces qui étaient inaccessibles بكري، ils étaient inaccessibles، très difficile باش t'investis لهنايا. دوك تقدر t'investis، الناس تقدر تجي تسكن parce que على بالو trajet في une heure راهو في Alger، يجي يقدر يجي يسكن، يقدر اللي يحب يدير l'usine، اللي يحب يستصلح الاراضي. الطريق تفتحها واش بيك، الطريق هي الصح في l'économie، اتصالات هي الصح. Les Américains باش داروا la conquête de l'Ouest، ال projet الاولاني اللي داروا c'est le chemin de fer، الحاجة الاولى. كيما دركايا l'époque بالك هذاك اللي عايش ليك كيفاش عايش؟ Il se contente de ce qu'il a sur place. ها؟ موالف بالشي اللي عنده تما، يعيش بالشي اللي عنده. عنده طريقه كما عنده bien sûr عنده. كاينه الطريق القديمة مازال موجودة. هذيك ماشي الطريق القديمة مازالها موجودة مخدومة. قالوا كنا ساطرين رحنا جات l'autoroute كشفتنا. هذه هي. وعلى بالك l'autoroute وهذا كوري تاع الدجاج باين. على بالك l'autoroute هنا بداو يفيسو، شفت كيفاه؟ هادي ما نحبهاش. شداو؟ نقصوا لها l'autoroute، رجعوها deux voies. علاه؟ خليها trois voies، خاطر نسحقوها. دوك ما يجيب لهم ربي، هما دايرين واحد الحساب زعما la circulation juste تروح vers le sud y a moins de flux ينقص. لا خاطر كاين طريق من هنا يروح على la ville. لا بصح هذه هي l'autoroute principale. هو هذه الثانية تحبط. Ah bon. وقعنا انا غالطين كاع. لا هذه هي l'autoroute principale. هذه هي. هاي اللي رايحة هذه هي. لا دركا منا وروح l'autoroute لا deux voies هكذا حتى. غردايه. Au lieu de la garder كيما كانت في الاول خير. علاه؟ انا في الموقز ولا لا؟ انا لحقنا ليها وقيلا la plaine. ها؟ بصح كي normalement كيما بوكزول هادو les projets de logement نتاع les ولاية، مثال جلفه، ديا، ولا même الغواط، ولا les ولاية limitrophes هنايا، قاعدين يعطوا لهم des quotas de logement في بوكزول. Chaque ولاية prend ال quota تاعها تبني تما. علاه راهم يا اخي راهم يبنوا في les ولاية تاعهم، يعطوا لهم، parce que بوكزول على بالك l'infrastructure كاع مخدومه، elle est finie، طرق، التليفون، هذوك les galeries techniques تاعهم en sous-sol كامل مخدوم، ولا كملوا كلش، même الطرق وخدموهم ب les trottoirs تاعهم، بالشجر ديالهم، كلش. علاش راهي حابسه هكذا؟ Même يقدروا ي faire participer les promoteurs immobiliers هادو، يعطوا لهم des terrains تما. علاه لا لا؟ Faut créer la richesse. Il faut créer، تخلق، ديري une ville complète ما intégrée 100%، دير فيها l'université، دير les écoles, l'hôpital, les mosquées, tu fais tout. Les gens quand ils vont là-bas, ils trouvent tout. علاه ما ديرهاش؟ و normalement ça va s'accélérer، دوك يفتحوا l'autoroute هذه ça va s'accélérer. ان شاء الله. انا j'ai vu des projets في مصر، حق ربي غير مخك يحبس، مخك يحبس. هذاك LPP تاعهم في مصر، LPP le logement haut standing كيما نقولوا حنا، c'est des villas avec piscine خويا. اه. والله غير des villas avec piscine. Bon, les piscines c'est une option، بصح villa، jardin، parc à côté، واحد les pistes cyclables، piste piétonnière. عندهم واحد les cités و c'est fait par les promoteurs immobiliers و financé par les crédits تاع الدولة pour la classe تاعهم، la classe تاع les années، enfin la classe تاع نقولوا certaine classe aisée تاع كيما حنا عندنا. حنا ما عندناش هذوك les logements. يرحم بابك، انت دير logement promotionnel haut standing في باطيمه فيها 8 étages وكاع قاعد بيا. Par définition سكون في الباطيمه c'est plus du standing، standing ماشي في الباطيمه، deux pentes différentes. اخبار. طب طب هاك تشوف هكذا deux voies صال راس. Deux voies من trois voies هذه ما تحسبهاش. شنو la voie de شنو la voie؟ Deux voies من deux la voies. Bande d'arrêt خلينا. Parce que là انا presque فيها هي هكذا، ما تشوف والو، ما تشوف والو. لازم تشوفها في Google Earth تشوفها. Elle fait 12 km de long sur 12 de large. كاين تاع الماشينه من الجوانب. كاين la ligne تاع les Hauts Plateaux راهي en travaux، راهي en travaux من سعيدة حتى تبسه، هذيك تاع مليحة. Mais faut pas كيما هادو les projets تاع هادو les projets، faut pas تخمم لي غير، il faut penser long terme، penser toujours long terme. شغل même بوكزو كي تعقب عليها هكذا تشوف ما تشوف والو، parce que ال plat plat vrai plat. كانوا حاجة اللي تقدر تشوفها ولا واش بناو فيها، تشوف العقليات تاعنا. هذاك في الامارات داروا une ville كيما حنا هكا، une ville nouvelle و entièrement autonome، قضية énergie entièrement، elle produit sa propre énergie، واسمها مصدر. هذه la ville اسمها مصدر. واش داروا؟ La premier ouvrage اللي بناوها في la ville هذه. بناو l'université ومن بعد جابوا كاع les étudiants اللي عندهم post-graduation نقولوا des trucs recherche في domaine des énergies renouvelables, le transport en milieu urbain, فيس كيما هادو, le traitement des déchets. في l'université عندهم projet جاو يقراو تما في هذيك l'université ويطبقوا في la ville هذيك يطبقوا فيها. Et ben طلعت في 5 طلعت la ville هذيك وصح رجعوها ville autonome. Même le transport, le mode de transport في la ville عنده des réseaux de très très كيما نقولوا حنا innovatif, حاجة جديده. تشوف documentaire تاع la ville هذيك حق ربي غير مخك يحبس. وجابوا كاع c'était synopsis تاع toutes les énergies, toutes les intelligences, ce qu'il y a sur le monde. Les Américains, les Anglais, يعني يخدموا حاجة شابة بزاف.